أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين بصلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، ويسمع الآية أحيانا. وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، في الركعتين الأخريين بأم الكتاب. وكان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة، فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه صلى الله عليه وسلم. عن عائشة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم ويختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: سألوه لأي شيء يصنع ذلك؟ فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشاها، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. بارك الله فيك. باب نانغو باب القراءة في الصلاة. نانغو نقول يعني معناه قراءة في الصلاة، يعني منذ متين أخصله جساي هسومه. عن عبادة ابن الصامت أنا رسول الله كم صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. لا أبا نافية للجنس، يعني معناه صلاة موتو، يعني نفي، يعني صلاة سو صحيحة، يعني موتو جواي سليلي ناين تقسوم فاتحة الكتاب، يعني فاتحة الكتاب يعني سورة الفاتحة، يعني معناه سميت يعني يفتتح القرآن، يعني لفظا وخطا، كوايو سمي يعني فاتحة، كوايو قرآن هنزل زوا فاتحة الكتاب، يعني سورة الفاتحة. إذا تينا معناه حديثي نقول نسأل معناه وجوب يعني قراءة، يعني وجوب قراءة الفاتحة في الصلاة. نواجب نركني موتو كواي نخصومة ناي نخصلو صومة فاتحة نركني. نقول زنا نكو أبا دليل على وجوب الفاتحة على كل مصلي، كل موتو نخصلو إن بإمام أم بمأموم كواي نخصومة يعني فاتحة. نقول زنا نكو أبا وجوب قراءة الفاتحة في كل ما يسمى صلاة، أي شيء هو في الصلاة ونواجب موتو كواي نخصومة فاتحة. إيون ديو حديثي إنا قلنا. أولا اختلف العلماء في حكم قراءة الفاتحة. أهل العلم وخلافين حكم موتو كواي نخصومة فاتحة كركا الصلاة. يعني القول كان هذا يقرأ القراءة لا يشترط قراءة الفاتحة، يعني قراءة الفاتحة سوى شرطي، يعني كواي موتو نقصومة قراءة الفاتحة، بل هو أي نقصومة ما تيسر من القرآن، يعني أي شيء كرك قرآني كواي نقصومة هو توشا سو ضروري كواي نقصومة فاتحة. يعني هذا لمنا قيل هذا الحديث حديث نفي للكمال فقط، يعني نفي للكمال سو نفي لصحة الصلاة، يعني
سو صلاة سو كامل تمعني معناه سو وصلاة سو صحيحة. إيوني مذهب الحنفي مذهب أبو حنيفة يعني قراءة الفاتحة سو ضروري أي محل قرآن تواوي سميله توشا. إيو مذهب أبو حنيفة اللي لمنا إيو قولي أبيلي ركن يعني يو صلاة قراءة الفاتحة إن ركن في حق الإمام والمنفرد ممكن نقصلو إمامه نمون نقصلو يبيك نركن كواي نقصوما يعني فاتحة. من كان له إمام يعني فقراءة الإمام له قراءة يعني أمور شوي نقصل فمونا إمامه شوي إمامه نقصوما فاتحة توشا يسو واجب لك كواي نقصوما إلا ممكن نقصلو يبيك نا إمامه ndio huwa wajibu. Hiyo ni madhhabu ya Hanbali, madhhabu Ahmad bin Hanbal ni lamna hiyo. Al-qawli ya tatu fi haqqi al-imami wal-munfarid wal-ma'mum fi sirriya, yani qawli ya tatu haqqi imamu ni rukni kwa ina kusoma na mtu akisali peke na ma'mumu chuao ni sala sirriya so sala jahriya wao nayo ni rukni kwa ina kusoma. Hiyo nayo ni riwaya ya Ahmad bin Hanbal واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية. hiyo كثاني هذا الدليل ياو فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا يعني جواي سمير قرآن كواي مونتو سلواي نخكسا. كذلك حديث من كان له إمام فقراءة الإمام قراءة له مونتو جواي نو إمام سوم يعني نخصوم ناي نكنا دي سمير. كذلك أيضا حديث ينجين هذا مالي أنازع القرآن تومي صلى الله عليه وسلم يعني ناني نقسم نامي قرآني يعني قال لا تفعلوا هذيرو إلا يعني تومي صلى الله عليه وسلم حديث فنين جسيو. إذن حقيقة إيو نكون زي جسيو قولي يعني قراءة الفاتحة يعني قراءة قسم الفاتحة لفرض كل مصلي أي مور نخصله إنما نخصل يبيك إنما نخصل فمنا إمامه وانت وايو نركن كواو نقصوما قراءة الفاتحة. إيو ناو مذهب إمام الشافعي. هذا القول ديو صحيح يقول إن ديو صحيحة ومونتو نبي ينقصلون إمامه إنه صلاة جهرية إنه صلاة سرية إنه مأمومي إنه منفرد نواجب كواي نقصوما يعني قراءة الفاتحة نواجب لك كصاني هذا إيو ديو قول مذهب الشافعي ديو صحيحة. لعلكم تقرؤون رسول صلى الله عليه وسلم حديث يديروا لعلكم تقرؤون يعني خلف إمامكم يعني نو صوما شنو إمامينه رسول صلى الله عليه وسلم لا تفعلوا سفنين إلا بفاتحة الكتاب إلا يعني فاتحة فقط سورة ينجني سيسوميني. كذلك أيضا تسقط يعني إذا أدرك الإمام راكعا شوائم درش إمام يأكل ركوعه هو أبو ودو مسبوق أبو يعني جزء حديث أبي بكر أتاي صلى الله عليه وسلم. إذا معناه قراءة الفاتحة نلمنا هو نركني أي مونتو نخسله واي لازم كواي نخسوم قراءة الفاتحة. إذا مراتب قراءة الفاتحة مراتب قراءة الفاتحة. أولا مونتو يقرأ الفاتحة شوائنا صوم فاتحة وصوم فاتحة وصوم. إذا مونتو هايسي كواي صوم فاتحة haisi fataha soma na iwa nusu yetu isan taksoma hiyo nusu ya aina hiyo takurudila mara mbili chuaina iwa nusu taksoma hiyo ya aina hiyo nusu takurudila mara kapili nako naksoma chuai haisi hiyo fataha nzima iba haisi يقرأ ما معه من القرآن يعني على حروف الفاتحة بقدر الفاتحة يعني قرآن محل أين هو تصومه بقدر الفاتحة. لمن يتاتو شوائها إسي حتى تصوم سورة كالقرآن يقرأ الذكر ذكر يمتون ذكر الوالد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر موت شوائها قادر سبحانه تصوم ذكر جسم صلى الله عليه وسلم برشيزو صحابي شوائها إسي يعني كو ذكر يعني ذكر الله يعني بأي ذكر يعني تم ذكر مجيته بقدر يفاتها شوائها إسنانكو ذكري إذا إسي تشينتو لا قرآني ولا ذكري يعني لم يقف بمقدار الفاتحة تقسيم قدر يا فاتحة تقسيم قدر يا فاتحة يعني تقسيم ما تفنى يكون مقدار يعني عليه يعني يسقط عنه. طيب شوائي يعني هائسي يعني جواب إذا زنت يعني تحريك اللسان
yani muntu kwa na dakakisha limile ambo ai chintu yani ije suo kwa haisi kusoma kudakakisha limile hapo haisihi kasana da madama wahisi ai dhikri na hisi qur'ani dakakisha limile bila faida yani hayinfi jisa isa muntu mathalan tuaina kuhija na tana mashungi yani tana mashungi hal maana itafuta cheneza pesa chitache hapisa chitache tana pa mashungi yani huayo خلاص kumola haipendoi kakake يعني تقسيمها بقدر الواجب فقط يعني احتياطا يعني نقول تقفانا جسيو إستنا معناه عبادة مو تشوايها قادر خفانيا يعني هو وايو يسقط عنه تشوايو إنه بدلي هو فنيزة بدلية أمبو تشواي يو بدلي إنت إنايو عبادة يو تقسم فقطفانا إلى مقدار يعني عبادة يو ديو صحيحة يعني مو كواينا فانا لم نأيو إذا حديثي عن عبادة حديث أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر ولكم تم صلى الله عليه وسلم تسوما ركعا بالزكان كالكصلاة يشبيني بفاتحة الكتاب تسوما يفاتحة وسورتين يعني نصران بلي تسومو يطول في الأولى ركعة يكان شفنان به بموي ويقصر في الثانية يعني ركعة يبيل شبونغوزا بموي يكان شفنان به يبيل شبونغوزا بموي يسمع الآية أحيانا يعني ولكو تسوما مرمابي يو آية تشندر إلو سبتية يعني يسمع الجهر يعني أحيانا يعني نخسروا شراش بيندي أبطينا معناه الكتاب يعني مرجعي يا كتاب حديثي يعني وكان أيضا حديث تومي صلى الله عليه وسلم يقرأ في العصر يعني ولكم تومي صلى الله عليه وسلم كسوما الصلاة يلبي بفاتحة الكتاب يعني فاتحة الكتاب كسوما سورة فاتحة وسورتين يطول في الأولى ويقصر في الثانية يعني ركع كان بموي فنان يبيل فنان وبموي يعني دون ذلك وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح يعني ركع كان ركع كصلاة يفجر ولكش فنان زايد ويقصر في الثانية يبيل ناقش بونغوزا وفي الركعتين الأخيرتين بأم الكتاب شفنا بجسيهم تومي صلى الله عليه وسلم إذا حديثي نقول زين أولا مشروعية قراءة سورة الفاتحة لمشروع بونتو كواي متى نخسلو كواي نخسوما سورة الفاتحة نقول زين نقول مشروعية سورة مع الفاتحة كواي سومي الفاتحة نقول سوما يعني سورة ينجين في الركعتين ركعة بلي زيبا نقول زين نقول مشروعية إطالة الركعة الأولى يركع يكان كواي فنانري ينديو السنة مشروعية الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأخيرتين ركعا بلز آخري وسوايق سوما فاتحة يوبيكتو هاي سومي سورة نقول زلنا نقول مشروعية الإصرار في الظهر والعصر يصلي يشبين دي نلابيلي كواي نقسم كسري وكذلك أيضا نقول زلنا مشروعية الجهر أحيانا في صلاة السرية أحيانا كواي نقول رسبتي إلو كركسالة السرية هيدي بيتشينتو كركشبين نالا بيدي نخزنا نكبا مشروعية إطالة القراءة في صلاة الفجر واي مو متى نخسروا صلاة الفجر واي وبموي يعني فنان رئيو ومتى نخسروا قراءة حديث جبير بن مطعم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور يعني نخزن هذين كسيزم تومي صلى الله عليه وسلم جبير بن مطعم متى بكيلو حديثي وتوالك إسلامه تواليك الإسلام كما كمتاي سلميلو يعني سوميري حديثي يعني كوميزي حديثي يستطينا نخزن حديثي فائدة زيمو أولا يعني قبول رواية عند يعني قبول رواية الراوي عندما يسلم يعني راوي حديث ياي بوكيرو تسايكو إسلام كما كواي متاي لكن خبروا حديثي ينكحدو وإسلامه وقبلوا رواية نخزنا الجهر بقراءة في صلاة المغرب يعني إنكم تقوين نقسم
يعني جهري متى نقصل شو صلاة إلى كوجا نخزنا عن كفا دليل تطويل القراءة في صلاة المغرب أحيانا وجوز منطق فنانري يعني مرة ما في يصلي إلى كوجا يسمى صلى الله عليه وسلم يسمى سورة الطور نخزنا بمشروعية قراءة سورة الطور في المغرب يعني كواي مشروع منطق كواي نقصوما سورة الطور في صلاة إلى لا كوجا نخزنا حديث البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم هذا كان في سفر عليكم صلى الله عليه وسلم والمسافرين فصلى العشاء صلى صلاته الأخيرة يعني يصلي آخر يلاته صلى الله عليه وسلم فقرأ من إحدى الركعتين سمير يعني ركعة بليزة ركعة موي سمير بالتين والزيتون يعني بالتين والزيتون يعني سورة التين والزيتون سمير فما سمعت حديث كسا أحدا مونت حديث أحسن صوتا صوتي للسورة في القراءة إن عين صومه منه معني متوم صلى الله عليه وسلم كسا صوت لمن إيو سورة دي صومه جسم متوم صلى الله عليه وسلم إستطيع حديثي إن خنزلنا مشروعية الجهر بالقراءة في صلاة العشاء يوم تعيب المنطقة صلى الله عليه وسلم لا تلوك واي كنت رسبتي إلو نخزلنا عن كابا مشروعية حسن الصوت في الصلاة منطقة فنسبتي سورة نعين الصلو ما نصير شوان ثم خنزلنا عن مشروعية التخفيف القراءة بالسفر متى يبون سفرين واي فني خفيف قراءة جسم صلى الله عليه وسلم سميتين والزيتون عن عائشة رضي الله عنها قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قمتم صلى الله عليه وسلم بعث رجلا امتمل موتو يعني رجلا شادي ذكر بالغ يعني معناه رجل يعني على سرية معناه ni katika chigawali cha jeshi yani tangu 10 hata 400 hiyo hatua chigawali cha jeshi utasawara kwao na kutongola katika jeshi kutumoa ambao wanatumwa mbali yao ba tasa jeshi au utasawara mbilize bakuwa labda hiyo utasawara tena saria ni kulli yani ghazwa rasul mtume sallallahu alaihi wasallam takurasha ndio hatua saria yani ama tuai mtume hatua ghazwa wa hatua ghazwa tuai mtume tamo takurasha jeshi hiyo hatua saria na anko hiyo saria utindua katika hiyo jeshi hiyo utindua chigawali cha jeshi utumwa hiyo hatua ndio سرية فكان حديثنا يقرأ لأصحابه في صلاتهم ولكتين أو مسؤول أو وجيش أو توصوملا يعني وينزل في صلاتهم كالصلاة متى وصلشوا ومسؤول يجيش فيختم هذه متى يعني كماليزو توعيسهم القرآن فاتحة كما كسمى سورة كما تسعى وكن ركوع ولكتسمى بسورة الإخلاص قل والله أحد تسمى فلما رجعوا ذلك متى وروديرو أو جيشي ومتعور الدينو ذكروا ذلك لرسول الله ومخبر لهم تومي من بيمتومي صلى الله عليه وسلم متعو فاني لم نعيش فانيو كل ما تعين نقسمه سورة كما كماليزة سورة الإخلاص فقال تومي صلى الله عليه وسلم سألوهم سؤالتين لأي شيء يصنع ذلك السبب كان يشفعني لم نعيوه سؤالتين فسألوهم سؤالتين فقال هذه لأنها صفة الرحمن نصفة يمجيت يعني الرحمن mujitu na harisiye badani ni sifaye na harisiye nyingi mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu na harisiye nyingi ni sifaze na amupenda ade fa ana uhibbu an aqra'aha upenda kuamini kusoma lam sifa hiyo ya mujitu subhanahu wa ta'ala faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume sallallahu alaihi wasallam matai ambila jisio akhbiruhum khuburani mambileni anna allah ta'ala kwa mujitu yuhibbu na aina mpenda mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu na aina mpenda madama yeye upendo ya sifa ya mujitu na yeye mujitu subhanahu wa ta'ala nampenda isa tena hadithi hii zipo faida اولا مشروعيه بعث السريه كانت تبعث امام القتال او الدعوه يعني ni mashru'u kwao na kutumua saria tigawali cha jeshi imma kwao na kupiga harbi au kwao na kuwavila watu katika dini ya Islamu na kwanza nkapa amirul jeshi wasariyatu ahqqu يعني أحق بما إمامة من غيره ومنك مسؤول يا جيشي وقائد يا جيشي دينا وحقيق وإمام ياوك وصلشة كركاسرة وعين منك عالم نخزلنا عنكابا دليل على فضيلة هذه السورة تعدل ثلث القرآن نخزلنا يعني سورة الإخلاص يعني تعدل يعني هوايو إنايو درجة يا ثلث يا قرآن موتو توي سومل مرموي كان سومل ثلث يا قرآن يعني قرآن بشلا مرانتو
somele mahala moy na konzana hapa jawazu mulazamati surati muayyana yaqra'uhu al-insan وجوز muntu kuaina sura muayyana sura yani khasa yani nafsumu daiman وجوز muntu kuaifanya lamna yujisa au sahabi fanyo lamna yanakozana kama fihi dalilu ala yuthbitu al-insanu fi al-umuri qabla al-hukm alayhi wala nakara tasabe kuinkira iyo hukumu usulu ambe o muntu okumuza kasani wefanyizo lamna hii nayo kubainila kwa make na wetu kwa jawabu hizi ni sahiha ambazo sahiha na kwanza hapa dalilu ala ithbati mahabbati Allah inna Allah yuhibbu wa yuhibbu kwa mujitu subhanahu wa ta'ala hupendoa naye hupenda mujitu subhanahu wa ta'ala na kwanza jisio hadithi hii hadithi فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم ومتوم صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ من بمعاذ بن جبل رضي الله عنه هذه فلولا صليت هذه كواوي فلولا يعني بمعنى هلا يعني معنى هلا يعني معاذ بن جبل يصلي قومه ولكن يصلي قومه بعد صلاة العشاء صلى نمتوم صلى الله عليه وسلم صلاة لا تلو كانوا ما كيتين توصليشا قومه توصليشو صلاة يا عشاء مرابيل توصليشو هذه كان كواوي نكون من معاذ فلولا يعني هل صليت هل قاونا كوصليشا يعني قوموا بسبح اسم ربك الاعلى قاونا كوصوملا سبح اسم انبو والشمس وضحاها انبو الليل اذا يخشى فانه يصلي وراءك وصلى كتنمچو الكبير منكم مزمه والضعيف نموت قادر مريض وذو الحاجه نموت يحاجه حديثي نقول دنا ايتتنا معناه جواز او sababuye walikuwa watu wa ilo wameshtakile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh kufanya andre sala kama make kafasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam mambe Muadh lamna hiyo mataala kusalisha watu salisha bi surati sab'isma ambo suratu shams wa duhaha ambo suratu al-layl idha tena nakulizana hadithi jawazu shikayat al-imam idha khalafa muqtada as-sunnah wujuza kuamena kishtakuwa au imamu tuaye khalifile sunna وجوز قاعنا اشتكوا نقول زلنا نقطع جواز التخلف عن الجماعة إذا كان يطيل أو يخفف وجوز مونتو كواي كلا تصل جماعة جواي أو إمام فنان ري أمبو واي نفني خفيف صلاة وجوز مونتو كواي كلا جماعة نقول زلنا نقطع دليل التغيير عن الطاعة بما يراه الإمام يعني طاعة isatena yani kwa imamu chintu yae na kuono taa nayo na kwa dipo watu yenafanya kwa kwao ni taa ujuza kwayo yani kwayo kubadilwa jawabu lamna hiyo na kwanza na hapa dalilu ala jawaz italati الركعه الثانيه اذا كان مقاربا ujuza mtu kwayo nafanya nde raka ya pili chuayo hiyo qiraa ni karibu isa mathalan chuayo nasoma sabih isma rabbikal a'la raka ya pili nasoma على تاك حديث الغاشية حتى حديث الغاشية بمونين ري لكن نقريب سو نرجسيو نقول زانا نقول وجوب مراعاة الإمام لمن يصلي خلفه نواجب إمامه وأين قلنقلا وأنتو أو نفسر جنومتي وحكي وحلياو يعني من نوى نقول زانا نقول من نوى من تولى ولاية يراعي من هو أضعف مرتواي ولمسؤولي فإذا مسؤولي ولاية مثلا ولنقل أو مانتو ضعيف وفانيا ياو نفسه لنا خزرنا عن كفا جواز الصلاة للحاجة لا ينشغل الإنسان به يعني مانتو كواينا الصلاة يعني كحاجة يعني أو ما دم أو كواينا كل بيك نخزرنا عن كفا أن الغضب إذا لم يمنع التصور لم يمنع القول والحكم يعني يشتنى كوايو يعني مانتو هاي مريبي كواي نكو حدا تشينتو يا حقي هاي دي بتشينتو إذا متى إلى متى صلى الله عليه وسلم حديث يونري كم متى صلى الله عليه وسلم في فلاشتنا تقريبا تابع